السلام عليكم الحبيب ديالي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ تبارك هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم بغينا نصوبو شي رغيفات ديال الشحمه. اصلا انا كدايره ديال الشحمه، ولكن كانت عندي شوية ديال الكفتة خفت لا تخسر وخلطها مع الشحمه. كما كيبان لكم في الفيديو عندي الفلفله حمراء، فلفله خضراء، الزيتون، البصله، ايوا الزيت، التحميره والكمون، السكنجبير، البزار، شوية ديال الحار، شوية ديال التربوله ديال الدجاج، المعدنوس. ما كنديروش الربيع، كنديرو غير المعدنوس، وكذلك طبيعة الحال الملحة. كما كيبان لكم هنايا في الفيديو درنا المقله شفت تسخن مزيانه هي، وخصكم ديروها على العافية مهيله، فهمتوا؟ ديروها على العافية مهيله باش تقليو شوية بشوية، وما ديروش الغلط اللي درت انا. راه كنت باغا ندير المقله كبيرة، قلت لا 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 راه المقادير قلال، بارك عليا المقله صغيرة، وفي الاخر وحدت. راه غتبان لكم في الفيديو ملي غادي نبقى ندير المقادير يطيبوا، غادي يبان لكم راه غادي تجيني كمية كثير غير في الاول ملي كطيب، من بعد صافي كتهبط التشربوله، صافي ما كتبقاش دور الجيري. المهم انا قلت لكم غير هكا. كما كيبان لكم درنا المقله نشفات مزيان وسخنات، ودرنا البصله. كذلك ديما راه كنبداو بالبصله في اي حاجة، حيت البصله كتطلق الماء. وانتم راه غادي تقليو البصله هكا كما كيبان لكم عندي هنايا في الفيديو. كتقليو البصله، انا درت لها هنايا باقي ما درت لها الزيت، باقي ما درت والو، غير بصله هكاك بوحدها وطالقه الماء ديالها وانا كنقلي فيها. نتوما كتخليوها على هاد القدرة تتقلى واحد شوية، عاد كديروا ليها الزيت. نتوما راه تبعوا معايا طريقه بالطريقة باش تفهموا كيفاش كنصوبوا. صراحة كيجي زوين وكيجي ناشف. يا اختي قالتها ليا وراتو ليا، قالت لي ديما الا بغيتي المسمن ينجح معاك خصك تقلي التشربوله ديال المسمن دابا ديال العمارة باش غتعمروه، اي عمارة كانت خصك تقليها تنشف منها الماء. هادشي اللي درت، حتى نتوما ديروا بحال كما درت انايا. ديرت دابا الزيت وانا راه كنقلي في البصله تطيح واحد شوية، وزيد ليها ثاني داك المقادير اللي باقيين. نتوما راه كما كيبان لكم راه ما درتش الزيت بزاف حيت داير الشحمه. نتوما اللي ما درتوش الشحمه غادي تزيدوا شوية ديال الزيت باش تكون فيه داك la sauce. هادشي اللي درت، ردوا بالكم. وهنايا راه كما راه غيبان لكم دابا راه غادي تكون عندي شوية القضية حامضه حيت المعقله صغيرة والترموله كثيرة. شفتوا راه نقص تتقلى هذيك شي شوية، غتزيد داكشي اللي باقي. ساعة قلت لا تزيد دير كلشي مرة واحدة، ودرت كلشي مرة واحدة وليناها ليها صيفه. بديت كنصور، بدا الفيديو كيتصور، ما يمكنليش حتى انا نقطع ونبدل كلشي في المقله واحدة اخرى. غادي نصور لكم باش تفهموني وتفهموا الطريقة باش كنخدم داكشي. علاش انايا ما درتش سميتو، ما قطعتش الفيديو عاود درت المقله واحدة اخرى ولا شي حاجة. ايوا هادشي اللي كاين. صافي ردت البصله حطوها، وغادي نرجعوا ثاني نبداو نقليو. دابا لحد الان ما درنا لا عطريه ما درنا والو، درنا غير البصله تقلت شوية، زدنا ليها الفلافل الحمراء والخضراء، وزدنا ليها الزيتون مقطع خضر الا كان عندكم، ولا بغيتو ديروا زيتون كحل راه يمكن لكم ديروا. انا ما كانش عندي الزيتون كحل وما درتوش. هادشي اللي كاين، داكشي اللي موجود عندي في الثلاجة هو اللي باش خدمت. صراحة لله، صراحة ال marché راه قريب لينا حدانا، ولكن قلت لكم ديروا جيب نرجع لكم من بعد، ولكن عكست حيت ساكنين في الطبق الثالث من السطح، كنعكس باش نهبط نتسخر ونرجع. ها انا كيما كيبان لكم غادي نديروا داك شوية ديال الكفتة والشحمه اللي خلطنا. الشحمه صراحة الشحمه ديال الغلبي جابتها بنت عمي، عطاتها لاختي وعطاتني اختي شوية. هادشي ماشي شحمه عادية، الشحمه ديال الغلبي. ايوا هادشي اللي كان. صافي كنخلطو هادشي. ملي كتخلطو الشحمه و la sauce راه كتطلق الزيت. داكشي علاش ما كثرتش الزيت في الاول، ما تكثروش الزيت باش ما تكونش عندكم ديك الشرموله مزيته بزاف ملي تبداو تاكلوا يديكم عامرين الزيت. انا صراحة ما تعجبنيش، اللي كيعجبو بحال هكا كيديروا، انا ما عنديش مشكل، حيت انا اصلا ما كنكثرش الزيت لا في الماكلة لا في اي حاجة. نفضل الماكلة تكون شوية ناقصه الزيت ولا تكون فيها الزيت بزاف. ايوا هادشي اللي كاين. كما راه كيبان لكم شفتوا راه وحلت في المقله، غير كنحرك بشوية بشوية تتهبط ليا التشربوله طيح، عاد نحركو مزيان ونقليه مزيان تيتقلى. هاد التشربوله دابا اللي كتشوفوا خصها تبدا تقلى تطلق الماء ديالها، وتنشف، فهمتوا؟ عاد. تطفيو عليها. راه هنايا دابا درت المعدنوس كما قلت لكم في الاول ديال الفيديو، ما ديروش الربيع، ديروا المعدنوس، ما ديروش الربيع. ايوا داك المقادير وديك التشرموله ديال الدجاج اللي كنجمع واحد السيد هنا كتقدا عنده، صراحة زوينة، زدت واحد البله بنينه. انا ديما ملي كنبغي نصيب شي حاجة كنسولو كنقول انا كنصيب المسامن وداكشي، كنجمع عنده في القراعي صغار كنحطو في الثلاجة بحال نكهة ديال الحلوة بحال داكشي كله كنشري عنده ملي كيكون عندي باش نشري، وكنخليهم عندي ملي كنبدا نطيب كنجبدهم. كل حاجة كنكتب عليها السمية ديالها والوقت فاش شريتوها. صافي هادشي اللي كاين. وغادي نبداو نقليو بحال هكا كما كيبان لكم دابا هنايا. حتى طيح داك سميتو، حتى طيح داك التشرموله، راه تبان لكم باقي فيها الماء بزاف وخص ديال الوقت باش تقلى، وكتشد الوقت غير بشوية بشوية تتقليوها مزيان مزيان. راه غتبان لكم ها هنايا راه مازال خاصها تقلى. هنا اللي كتبان لكم راه كتطلق الزيت ديالها، راه مازال خاصها تقلى مزيان تتبان لكم معسله بحال كما كنعسلو داك بحال كما كنعسلو البصله والزيتون، خص تكون حتى هي بحال هكا، خص تكون معسله تطلق الزيت ديالها وتاخذ الوقت ديالها في الطياب باش ما تجيكمش المسمن معجن من الداخل. صافي وكنستمروا على هاد الطريقة حتى كنردها معسله كما بانت لكم. وهنايا راكم كلشي نتوما عارفين العجينة ديال المسمن وما صورتهاش معاكم. ايوا هي دابا شفتوها داك الشغلة ديالي معسله، ودوك الربعه اللي كانوا شاطوا ليا درتهم فوق الطبلة وعندي الزيت. وهنايا راه المقادير ديال المسمن راه باينة، كديروا جوج جبانيات ديال الفينو، جبانيه ديال الفرش وشوية ديال الملحة. صافي هادشي اللي درت. ايوا طلقتو درتو في البيكه وحطيتو في واحد البلاصة حتى تطلق مع راساتو صافي وقطعتو. وهنايا رجعت لكم اللي عمر البلاصة فاش كنت كنعمر مع بلوكاريه التليفون وقيله تمسح عليا وصافي. وانتم راه كتعرفوا كيفاش كتعبروا، كديروا وحده كتعبروها وكتحطوا على جنب وكتسرحوا وحده الثانية وكديروا وسط منها هذيك اللي درتو فيها التشرموله، والبلاصه باش كديو المسمن هكا هي اللي كتحطوا لتحت، والفوقانيه اللي هي اللي كتبقى الفوق باش تجمعوا عليها الاخرين باش ما تقطعش لكم وباش ما تعشش. ايوا هادشي اللي كاين. وكنسرحوا هنايا المسمن فوق الطبلة كما كيبان لكم هنا، وحده حدا وحده صافي. في هاد الاثناء ردت المقله تسخن مزيان باش ملي تسخن ديروا فيها المسمن باش ما يلصق ليناش. ردوا البال لهادي المقله الا ما كانتش سخونة مزيان المسمن راه كيلصق وكيسخ وكتخرج التشرموله ديالو. خليو المقله تسخن مزيان وديروا ليها الزيت، ملي تشوفوها تسخنات ديروا الزيت، جربوها واش سخنات مزيان صافي، وغتحطوا عليها المسمن ديالكم. كيجي رائع صراحة، ما شهيتكمش صراحة، كيجي زوين بزاف. يعني انا ديما كنصوبوه في الدار. وبالنسبة لسميتو لهذا ملي كنت كنجمع المسمن باش جاني حمر، راه يبان لكم في الاخر ديال الفيديو جبت الزيت ماشي هادي، الزيت في جبانيه واحدة اخرى، خلطت مع شوية ديال التحميره، كتخلطي مع شوية ديال التحميره كتحركيهم مزيان كيندمج داك الزيت والتحميره، وكتبقاو تجمعوا بها المسمن ديالكم في اللون ملي كديروا التشرموله، ماشي ملي كتبغيو طيبوا باش ما تكونوش غالطين. راه كتبان لكم هنا الزيت عادية ما فيها حتى حاجة. صافي دابا مشيت نجرب المقله والسخنات، ها هي راه درت ليها الزيت وغادي نديرو المسمن. المسمن خص تكون المقله سخونة ويكون الصراحة عجبني صراحة زوين. الطريقة باش كنصوبو راه ورات عليا اختي وزوينه الصراحة، هي كتصوبو دائما في دارها صافي وعجبني. وجيت قلت لها بغيت نصوبو وقالت لي كيفاش غديري واش غديري، قلت بلاتي نصوروا للمشاهدين ديالي. نتمنى يعجبكم الفيديو، نتمنى نكون خفيفة عليكم على قلوبكم، ونتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاحباب والاصحاب. وشكرا لكم بزاف بزاف، راه هاد القناة بلا بكم ما كايناش، واخا كنتعطل عليكم ملي كنلوح الفيديوهات وداكشي، سمحوا لي بزاف بزاف وما تبخلوش علينا بشي j'aime ولا شي commentaire زوين بحالكم. راه نتوما كما كيبان لكم المسمن كيخرج زوين، كيخرج مقرمل وكيخرج زوين صراحة، عجبني. ومازال سميتو مازال سميتها التصوير ما عطاهش حقه، ولكن شفتو راه كما كيبان لكم هنايا في الفيديو. بلا ما تبان لكم هذيك راه البقعة ديال المسمن اللي كيكون معجون مزيان كيبقى بحال هكا كما كيبان لكم. صافي غادي نديرو المسمن ونبقاو نطيبو وحده تبع وحده. صافي تنكملو. نتوما راكم عارفين الطريقة باش كطيبوا المسمن، عارفين الطريقة باش كتصيبوا الشمر، ولكن انا تنبغي نشارك معكم الكاسكروط ولا الغدا ولا شي حاجة اللي كطيب، اي حاجة كنبغي نشاركها معكم. هادشي اللي كاين الحبيبات ديالي، وشكرا لكم بزاف بزاف، والله الا شكرا، راه ما كتبخلوش علينا، دائما كديروا j'aime وكديروا commentaire وكديروا اي حاجة على الودنا، وشكرا لكم بزاف بزاف. هادشي اللي غنقول لكم، ونتمنى الا وصلتوا لهنايا ديروا j'aime وتشتركوا في القناة اللي ما مشتركش، واللي مشترك يدير j'aime، يدير partage، يدير شي قليب ولا شي commentaire زوين بحالو. وشكرا لكم بزاف بزاف المتابعين ديالي. هادشي اللي كاين، بلا بيكم راه ما كندير والو. صراحة القناة صراحة طلعات بيكم، واخا كتكرفسوا كنخدموا بالليل وكنخدموا شحال من حاجة، ولكن نتوما اللي كتدخلوا عندنا كتشجعونا وكتخليونا تحفزونا نبقاو نديروا لكم كل جديد، والجديد جاي من قريب ان شاء الله. وهادشي اللي كاين. وكنخليو المسبل على ديك المسبل، ديروا المقله نقصوا عليها على الحد ديالها ديال العافية باش طيب لكم المسبل على خاطرو، ماشي تجهدوا المقله وديروا داك المسبل ما طيب من الفوق وما طيبش من الداخل. ديروا المقله خليوها طيب على خاطرها، يعني ما تزربوش عليه، خذوا وقتكم باش تصيبوه. انا هادشي اللي درت ليه، ايوا نتمنى يعجبكم. وصافي هنايا كما كيبان لكم هذا هو المسبل ديالنا من بعد ما صيبناه. شفتوا راه كما جا زوين وجا محمر كما قلت لكم، درت له التحمير جاتو هي درت له بحال هكا. وشكرا لكم بزاف بزاف المتابعين ديالي. وهاد المسبله قطعتها باش نوري لكم كيفاش كيكون من الداخل، يعني صراحة كيجي خاوي والداخل ما كيجيش زعما معجن ولا شي حاجة، كيجي زوين وخفيف صراحة تاكلوا، واخا فيه الشحمه راه ما كتحسوش بان فيه الشحمه زعما ولا شي حاجة. وشكرا لكم بزاف بزاف، وما تنساوش ديروا j'aime و partage، وبسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. bye bye.